جايز جينا ندور على مطعم عراقي موجود هنا في سوق واقف. طبعا وين ما نروح نسأل وين المطعم وين المطعم، ما بقى أحد ما سألنا وين المطعم. المهم اليوم الأجواء تخبط عذاب، الهوا يرد الروح، عرفتوا؟ طبعا سوق واقف من المعالم التراثية تتخبط حق قطر. بس شنو يقولون مطعم عراقي عذاب. ايش راح تاكلين؟ كباب. ماما راح تاكل تضرب الكباب العراقي. أنا قوزي لحم. يرد روحي، أحس روحي خفتانة تعبانة. أريد آكل شي جايز، يرد روحي، يرد عافيتي. ها زين، وآخذ دولمة. اشتهيت ماما. كم قلتي لي لعنة؟ والله دولمة. يلا جيبي. اي دولمة وكباب قوزي. جايز المهم خلينا نسألهم عندهم فطور، باقي لنا بدهنوا هالسوالف بس الصبح حارة. ندور بالشمس. والله يكون أكله طيب، يكون أكله طيب. احنا عندنا هسه مشكلة عويصة، مشكلة المشط الخشب. يعني ما أعرف هاي مشط عادي ومشي الموضوع، بس لا جايز يعني ما يضبط الوضع إلا مشط خشب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وين ما أروح قطر كلها وين ما أروح نظيفة، مكان شعبي، مكان عادي، مكان راقي، ما شاء الله والله العظيم كل مكان نظيف، كل مكان ما تشوف شيء على الأرض ما شاء الله والله نظيفة حالاتها. تصير في دول تصير يعني مش نظيفة، هنا وين ما تروح نظافة ما شاء الله حلوة. ولا بعد في شيء ثاني جايز، الفلوس القطرية تخبل شلون، كلها ألوان، يعني ما يهلك تصرف منها، ألوان تخبل، يعني شيء مثل تحسه شيء تتونس بيه. يعني جايز شو تحسون؟ شنو شعوركم؟ يعني يمكن هالقطر ما جاين السوق واقف انا جيته حتى يلا حتى الحجي